السلام عليكم المشاهدين، كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال والصحة جيدة. حنا كنتواجدوا في الزيتون ديالنا وغارسين حتى واحد شنو هي أمي هذه؟ هذه اللوز. هذه لوزة. الله يسيرك هذا خير. اللوز جاي خارج. هذا اللوز. رمضان مبارك سعيد. نوريكم اللوز كيفاش جاي خارج. وري مامي وريهم. ها هو باقي صغير. ها هو في وهانتو هذه هي النواره ديالها كديرها بيضه ما شاء الله. شوفوا هاد النواره هي اللي كترجع لوز امي، هي اللي كترجع لوز. نشوفوا هادي بشحال من عام باش غارسينها؟ عام ياك؟ شي عام ونص ولا عامين. هانتو هاد اول عام كدير، يعني هاد العام هو اللي دارت اللوز. شوفوا ما شاء الله، راه يعني لا بقى هادشي ما طاحش راه يجي فيه الخير والبركه، واخا هي شجره صغيره. واللوز راه عنده عده فوائد. انتو ما شاء الله مازال كتنور، حيت مازال باقي جاي خارج النوار. هادشي كله كتشوفوا، هاد الغصن راه كله غادي يخرج منه يعني بحال هاد النوار الابيض. سبحان الله العظيم، يعني كتلقى الشجره انها في لون وكتخرج لك الورده في لون. هذه هي اللوزه. هي واحد اللوزه هذه شنو هي امي؟ الشهدية. هذه هي الشهديه. ها هي مخرجة. بلاتي الشهدية ها هي كتخرج طويلة. هاد الشهدية نوعها طويل، نوعها طويل. كتبرق غلط من التمر غليظة. دارت العام اللي فات ياك؟ دايرة عام واحد. وبقات هي ما شاء الله راه صغيره المشاهدين. بزاف تبارك الله، تاع ريشه تطيح فوقها. هانتو المشاهدين راه صغير. دابا هادشي يلاه جاي، يلاه كيفنن، يلاه خارج ماشي. لا نقول لا نقول خرجت الشهدية. الشهدية قداش هاهي اوه حرقتني الحريقه. هاك الشهدية. شوفي الشهدية قداش شت حتى هي كدير واحد الورده اللي هي غوز كما كتشوفوا ما شاء الله. اللوزه كديروا بيضه وهذه راه كديروا غوز. دابا غنديكم نوريكم الشيبه. الشيبه هي هي ديال هاد وقت ديال هاد البرد. الزيتون حنا وصلنا للشيبه. هذه هي الشيبه، كنديروها في اتاي ولا في الحليب. حنا المغاربه كنديروها في اتاي. وهي شجره اخرى حتى هي ديال الشيبه. الشيبه هي راها مفيده ويجوا منها بزاف ديال الوصفات. هي صراحه اي نبته طبيعيه كيجوا منها الوصفات، يعني كتليق بزاف ديال الحوايج.
شوفوا ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. جيتكم رمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة بكل ما كتمناو، والسلم والسلام. جيتكم بواحد الفيديو جديد اللي هو رائع ديال الطبيعة. هانتو هذه الشيبة اللي كنديرو في اتاي وراه ليها عدة فوائد. نشارك معكم هاد الغرسات اللي كاينين هنايا. هذا الزيتون بدا كينور، بدا كيفنن كما كتشوفوا. الجو اليوم راه هو زوين ما شاء الله. هانتو الزيتون، ها هي النواره ديال الزيتون كيفاش كتكون، كيكون فيها الصفر والابيض. ما واضحاش معاكم. هذه هي النواره ديال الزيتون. هذه الشجر كبيره شويه ولكن كل عام ما كديرش، رغم انهم كيداويوها ما عرفتش علاش. والشجر كله صغر وكيدير الزيتون. شوفوا هانتو الشجره قداش وما كديرش الزيتون، كدير 4 ولا 5. هاد العام نتمناوها دير، ولكن راها ما منوراش، ما خرجش منها منور باش غدير، ماشي كي الزيتون الاخر. ما عرفتش علاش. ندير واحد الشجره ديال الخوخ كدير الورد ديالها. شوف كما كتشوفوا كدير الورده غوص. بقى يلا كتخرج باقي الاغصان ديالها دايرين. هو الخوخ فيها شي وحدينات خارجين كما كتشوفوا. هذه راها الشهديه، الورده ديالها بيضه ولكن ما عرفتش علاش حرقت. يمكن مع هاد كيسقيوهاش مزيان. هذه واحد التفاحه اللي هي دايره التفاح وهي صغيره كما كتشوفوا المشاهدين. هانتو راه صغيره، هانتو التفاح تبارك الله فيها غير زرزر كما تنقولوا. كل الغصن ديالها هاز ما شاء الله. ملي كبر غادي وقيله تقل النواره ديالها كما كتشوفوا. النواره ديالها حتى هي بيضاء، يعني بحال فيها البيض وشويه ديال الغوص. هانتو ومازال راها كتخرج. هانتو مازال فيها الوليدات جايين خارجين. هانتو البنات اللي بغات تجي تاكل التفاح مرحبا بها، تفاح طبيعي، مرحبا بكم. هانتو هاد التفاحه ما قلتش لكم النواره ديالها. شوفوا اللوين ديالها كيفاش دايره. هانتو اللون ديال النواره يعني كيفاش ماشي بحال شو على لوين ما شاء الله. اللي ما تتعرفش الالوان ديال النواره ديال الشجره راه هذا ديال التفاح. هانتو اللون ديالها ومن بعد كيولي تفاح. شوفوا دابا هادو شحال صغار سبحان الله.
العلي العظيم. داكشي كيبقى غادي يكبر تتولي واحد التفاحة كبيرة ذات حجم كبير. شو دابا عرش واحد سبحان الله شحال هاز، ما شاء الله. كنعودو نضربوها بالعين. ما شاء الله. انا بقيت كنستغرب واحد التفاحه كانت كبيره ومديرش غير قلعوها عمرها دارت، وهذه هاي صغيره وما شاء الله ما شاء الله. غير قلعوا منها الوليدات، قلعوا منها شي وحدينات كبار داو من البارح، ولكن باقين حامضين ما كيتكالوش. وجي خارج هانتو الاغصان من التحت من التحت وعامرين. ها نشارك معكم حتى اللوزه والرمانه ان شاء الله. دابا قلنا وريتكم الورد ديال هاد ديال الخوخه وديال التفاحه. دابا غنمشي نوريكم ديال اللوز ان شاء الله. هذه الشجره هي ديال اللوز، الورده ديالها كتكون في هذا اللون ما شاء الله. صراحه الطبيعه ما كاينش محسن من الطبيعه، ما كاينش محسن من المنتوجات الطبيعيه. ها هو اللوز هنايا كيبان لكم جاي خارج. انتو شوفوا الغصن ديالها كيفاش داير. هانتو الغصن ديالها كيفاش داير. هذه هي الورده ديال اللوزه ما شاء الله سبحان الله. يعني كل شجره كتكون في واحد اللون اللي كيكون مختلف على الاخرى. يعني كل شجره كتنتج منتوج مثلا ديال التفاح بلون وديال اللوز بلون. سبحان الله ما شاء الله. كما كتشوفوا هانتو البنات لقيت واحد الببوشه. انا غنقلب معاكم شفتوها. ها هي بسم الله، ولكن خاويه ما فيها والو. هذه الشجره ديال التين، يعني كما كنقولوا حنا الباكور. يعني الدول الاخرى ما غايقولوش الباكور، كيقولوا ليه التين. التين اللي مذكور في القران التين والزيتون. انتو ها هو كيفاش. هي التمره ديالو هي هذه، الورقه ديالو هي هذه. ودابا هاد التين راه كتقطعيها كيدوز منها واحد الحليب بيض اللي كيليق حتى هو بزاف ديال الامراض كما كتشوفوا. انا غنقطع معكم شي وحده تشوفوها. هذه ما دايرش بزاف ديال المنتوج كما تنقولوا. هانتو شوفوا دابا هانتو الكرمه باقي صغير، هادشي باقي صغير، باقي ماشي شي حاجه كبيره. هانتو انا غنقلع هذه وتشوفوا دابا. هذا هو الحليب اللي كيليق بزاف ديال الامراض. ها هو جاي خارجتو. ندير لكم ان شاء الله شي مره شي وصفه ولا كيليق. يعني اللي بغات تعرف راه تدخلي لجوجل وتعرف هاد الحليب ليش كيليق. نشوفوا ما شاء الله باقي خضر حتى هو تيوصل عليه وقت عاد ينتج راه قاصحه. هذه هي شجره التين. هاد الشجره نايضه ولكن ما عرفتش انا ديالاش. هي كبيره هنايا كما كتشوف. تنسول الوالده ديالاش هاد الشجره راني ما عرفتش ديالاش. هذه شجره الزيتون كما كتشوفوا حتى هي راه كتخرج.
هذه شجرة ديال الرمان المشاهدين اللي ما عمر عرف النواره ديال الرمان. شوفوا اللون كيفاش داير، ما شاء الله، اللهم زد وبارك، الله يكثرها نعمه. وي طاحت، انا لطمتها وطاحت، راه ما كنتش قاصده نكلحها. هانتو هادي راه كترجع رمانه، هي ضاعت، ضيعت رمانه. الحمد لله، راه خير ربي كتير. كنتمنى هذا الفيديو يروق الاعجاب ديالكم، وكنكون نكون عند حسن الظن ديالكم، وشكرا. وكنتمناكم تتابعوني وتعملوا اللايك والتعليق واشتراك، وشكرا، والى اللقاء في فيديو قادم، وكنتمنى لكم الصحه والسلامه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى هنا نهايه الفيديو، الى فيديو قادم ان شاء الله.
لا لا صاحبي وين؟